يعقل هذه بلاد هذه اللي كدير هادشي راه ماشي معقول. وشكرا. الحكم ما يمكنلناش نتقبلوه، ما يمكنلكش تعاقب الناس على بانهم كيفضحوا بعض الاختلالات، بانهم كيتكلموا في مواضيع، بانهم كيجيبوا في السياق الكلام ديالهم، يعني تيتكلموا على بعض الوزراء والسياسات ديالهم. هادشي راه ماشي معقول. هادشي راه المهداوي حتى شي واحد ما فوق القانون، ولكن المهداوي ما دارش علاش غادي يحكموا عليه اليوم ب 150 مليون وسنة ونصف نافذة. المهداوي كان تحكم عاوتاني 3 سنين، قال لك غيدخل واحد المدفع من التليفون واحد الوقت، راه بركة هادشي، راه زعما فتنا حنا الحدود. معلوم مظلوم، المهداوي مظلوم مظلوم، والوزير خصو يعتبر راسو مؤسسة ماشي شخص، وانه ما يكونش هو مهتم بهذا الشيء، يكون مهتم بالمشروع ديال اصلاح العدالة والقوانين اللي خصها تجي وكيفاش غادي يمكن لنا يبصم بالبصمه ديالو هذه الفترة اللي هو وزير.